وواحد المرة كنت جالس في واحد القهوه، والمهم انا كنشرب قهوة في واحد ما بين 12 والوحدة تقريبا. حاط واحد الدراجة عندي، يعني واحد كنقولوا تبع العين، يعني واحد البيكالا شوية زوينة. sophistiquée. voilà، داكشي ديال برا. كنشرب قهوة ما بيا ما عليا. واحد اللحظة كيبان لي ال serveur ديال القهوة كيتكلم مع واحد الراجل كبير تبارك الله، كيبان ما بين 50 و 60 عام شوية، كيبان لي كيتكلم معاه عادي. واحد الوقيته كيبان لي ال garçon ديال القهوة تلفت شاف فيا وتما جاي عندي. alors سيدي، من تما جاي عندي قال لي نطلبك واحد الطليبه واسمح لي غادي نقجر عليك. قلت له ما كاينش مشكل، مرحبا. قال لي تقضي لي واحد الغرض. قلت له اللي في استطاعتنا مرحبا، ما كاينش مشكل. قال لي غتمشي مع هذا السيد هذا، راه عنده بيكالا وانت عندك بيكالا، غتمشي معاه غيعطيك واحد 500 درهم. قلت له خذ انت البيكالا ديالي وسير قضي الغرض، ماشي مشكل. قال لي لا، دابا راك عارف اني مقابل القهوة ما نقدرش نمشي معاه. قال لي سير معاه تلقى عنده الدار ديالو حدا واحد الحمام تمايا معروف. ما علينا، مشينا حنا، مشيت معاه على اساس هو عنده بيكالا. شوية بان ليا ما عنده لا بيكالا لا والو، بحال غياخذ عند واحد من المحل اللي كيدير هادشي ديال الخرده. ولقى واحد البنت، قال لها بابا كاين؟ قالت لي لا، ما كاينش. المهم يعني حتى هو كان باغي يمشي يتسلف غير بيكالا باش يمشي معاك. في الاخر ما تسلف لا بيكالا لا والو. انا دابا جايك الهضره. مشيت مع رجلينا بحال هكا شويه، قال لي قررنا، بدا كيهضر وداك الشيء. قال لي راه هي الدار ديالي en face مع الحمام. قلت ليه مزيان. شوية اش نقول لك اخويا، ما واحد اللحظة قال لي نسيت السوارت في القهوه. قلت له ويلي، دابا غتعاود ترجع عاوتاني، انا عندي ما ضربتو مسافه. ضربنا واحد المسافه، المهم باش ما نضيعوش الوقت قلت له اش غدير، هاك بيكالا، سير جيب لي، جيب معاك، جيب السوارت، انا نتسناك في البلاصة. المهم انا عطيته بيكالا على اساس الصديق ديال داك ال garçon. المهم عطيته بيكالا. واحد اللحظة بان لي تعطل، وانا نقول في خاطري اجا دخلني الشك، قلت ياك ما السيد دار خدمة نقيه، يعني ياك ما خدمك فيها. ياك ما شوية قلت بلاتي، شوية بلي تعطل، قلت كون مشى وجا على رجليه كون زعما وصل. شوية قلت اش غدير، انا غادي نرجع منين جينا. المهم رجعت، وصلت القهوه، قلت لهذاك السيد اللي كيسربي في القهوه، قلت ليه السيد جا عندك اللي صيفطتيني معاه باش ياخذ السوارت؟ قال لي لا. قلت له ويلي. قال لي لا، ما جاش عندي. وقال لي كيفاش؟ قلت له انت اللي قول لي كيفاش، واش كتعرفوا واشنو؟ قال لي بلاتي نعاود لك. قال لك اسيدي صيفطوا واحد الجزار، واحد الجزار حدا السوق، قال ليه واش انت سميتك هشام؟ قال لي اه. قال لي المهم انا راه كندير tâcheron ديال البني، غيولي يجي يفطروا عندك واحد 50 خدام كل صباح. السيد قال لي مرحبا. السيد سمع 50 واحد تولي يفطر كل صباح، راك عارف consommation. قال لي واخا مرحبا. قال لي شنو نعطيك شي avance؟ قال لي اييه. قال لي avance ديال 500 درهم. قال لي تعطيني 500 درهم. انا هاد الفيلم ما فراسيش حتى الاخر. قال لي واخا. قال لي المهم انت دابا انا ما هاز معايا والو، انت شوف شي بيكالا ويلا معايا للدار نعطيك هي باش مشيتي معاه؟ هي باش الدار عندي انا، وقال لي سير معاه. شنو درتي معاه في بيكالا؟ دالك خونا؟ خونا داها. دا البيكالا. شحال ساويه؟ بيكالا دايرة 6000 درهم. 6000 درهم. صيفط لي الاخ ديالي. الاخ شنو درتي؟ الكبير. مشينا باش نديرو déclaration، مشينا نديرو déclaration. قال لنا ال commissaire، قال لنا جيبوا لي les vidéos. شوية مشينا باش ندبروا على les clés باش يدير لنا الفيديو في سميتو. المهم ال garçon عنده واحد المشكل قديم مع شي واحد. شوية دخل عند مول القهوه، قال ليه حاول تقول لهم اسمه، كان معايا الاخ ديالي انا هو اللي كان واقف معايا، قال لي حاول تقول لهم باللي راه زعما تفضلوا شعل و ومشات الكاميرا transport تحرق زعما. تفضل. وخويا الاخ ديالي قال لي شوف، قال لي عطينا الفيديو. قال لي واخا تفضلوا ويشعل الفيديو ما كيمشيش. من الاخر بدا كيدخل ويخرج في الهضرة. قال لي تنجيب واحد ال technicien في العشية ويقول لي الاخ ديالي يلاه نمشيو. مشينا على اساس نعاود نديكلاريو ال commissariat باش نعرفوا واش ال garçon عنده علاقة مع هذاك النصاب. شكيتي في هذيك النصاب اللي اللقطة. يا المهم ما علينا. تبعنا، بدا كيقول لنا voilà انا راه فايت وقع لي مشكل وهذه وهذه. قلنا ليه غنعطيوك ساعة المكانه، يا غتوجد لنا الفلوس يا غتوجد لنا بيكالا. فعلا. عيط لينا، عطينا التليفون ديالنا، عيط لينا، قال لي شنو هو الحل. الاخ ديالي قال لي خذ الفلوس. المهم تعاملنا معاه، خدينا 2500 درهم، وقلت ليه الى لقيتي بيكالا راه فيديو عندك، قلت ليه لقيتي بيكالا جيبها لي، جيبها نعطيك 2500 درهم وما كاين حتى شي مشكل. خويا بقات فيا، لان انا نقول لك صراحة، خدمت ديك العاطفة وديك التدرويش، يعني اي واحد كيقول لي تسخر ليا هذه واخا فهمتي، يعني كنتعامل. ولكن من وقع لي الفيلم ديال بيكالا ما بقيتش اخويا.